راتب اللي صانعينه ما هم عربة، عالم في قوة الصنع موهوبة، شركته منتوجها تقل يسعر به، كل عينته من السوق مسحوبة، من وتلي طق جوله من الغربة، والخبر من ديرته جاه مندوبه، جاه علم يفرح اللي بالشربه، والزمن قاسي والاصحاب روبه، العلامة ترشد اللي تحير بالسبعة في مقدم البدي مقلوبة، في سما مجد الصناعات أشهر به، من سببها شركة الجمس مضروبة، لكزن كل المزايا توفر به، والشواعير المشاهير غنوا به، ما يرد عاتي الريع عن دربه، يتزلج عن زواياه وجنوبه، وجهه يساقح غرب والحرب الشايبن نار على العز مشبوبه، الشايبن في ساعة الضيز والكربه، يذكره من كدر الوقت مشروبه، نايف اللي كل ربعته فخربه، وسيرته عند الأجانيب محبوبه، هيقس عن واجبه ما تعذر به، كل ضيف ما يقصر ما جوبه، والكرم راعيه يذكر ويشكر به، مثل ما ينقال للعفن والكوبه، وانهرج وسط الرياجيل من ذرب، سكتوا كل الحضور وتوحوا به، المراجل كل ابوها تمحور به، وشيخته ما هي نبيته ومغصوبه، قدمها اللي يروي السيف والحربه، والمشوك واشهب الملح للشوبه، كم خصيم من دياره قلع سربه، عرض حر التويبع ولا هو به، يتبعه جمع عصا العز تكسر به، الثقيل يخف وزنه اليوم وبه، ووقفته يوم الضياغم نوى وحربه، مثل ميقاف العوارض مشذوبه، كل ما جت سربتنا خلفها سربه، عودت من قوة الضرب مرعوبه، من قساوة الضرب ربعه ومن ضربه راحت الغلبة، هاك اليوم مغلوبه، الشيخ خمجل الطمع لكن اعذربه، ما غزا ذرمه منها كالنوبه، العرب ما تدخل البيت مخربه، جاي يتمع مقدم البيت مطلوبه، والقصيده عكسها لا تفسر به، ثم تشره وانشر هتك محسوبة، كلنا من دون زيد وعمر قربه، والدلايل بالتواريخ مكتوبة، والرجل ما يقبل اسمه يغير به، لا يلابس.